من صام رمضان، أي أكمل صيام الشهر إما أداء وإما قضاء، ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. وفيه فضيلة صيام 6 من شوال، وأنها من الأيام المستحبة. وقوله كان كصيام الدهر لأن الحسنة ب10 أمثالها، فمن صام رمضان كأنه صام 10 أشهر، ومن صام 6 أيام من شوال كأنه قد صام شهرين 60 يوما، فيكون بمثابة من صام الدهر. وقوله ثم أتبعه فيه دلالة على أنه لا يصح أن يصام 6 شوال إلا بعد أن يكمل صيام رمضان أداء وقضاء. فإن قال قائل بأنه قد توجد امرأة تكون نفساء فلا تتمكن من الصوم، فنقول بأن من كان كذلك وكان راغبا في صوم 6 شوال فإنه يكتب لها الأجر تاما، لأنها إنما تركت هذا الصيام لأمر خارج عن قدرتها وإرادتها. هكذا قد يقول بعضهم بأن عائشة لم تكن تصوم قضاءها إلا في شعبان، فكيف تترك صيام 6 من شوال؟ فنقول بأن صيام 6 من شوال من المستحبات، مراعاة حال النبي صلى الله عليه وسلم والقيام على شؤونه بالنسبة لعائشة من الأمور المتأكدات، وقد يكون من الواجبات، ولذلك قدمت مراعاة الواجب على فعل المندوب.